أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي أو كالذي أو كالذي أو كالذي أو كالذي مر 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 على أو كالذي مر على أو كالذي مر على قرية tabarik قرية mudah beri قرية قاف क्यों बारीक पढ़ रहे हो قرية وهي خاوية وهي خاوية وهي خاوية وهي خاوية وهي خاوية وهي خاوية على عروشها على عروشها على عروشها على عروشها على عروشها على عروشها أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي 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 هذه الله هذه الله هذه الله هذه الله بعد موتها بعد موتها بعد موتها بعد موتها موت تبارك موتها موتها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها قال فأماته الله ये हमजा आइन ना बनाए فأماته الله فأماته الله فأماته الله عيني همزة فأماته الله 100 عام 100 عام 100 عام 100 عام آمين آمين 100 عام 100 عام 100 عام 100 عام ثم بعثه
अब वक़फ़ करना है सुम्मा बअसह ثم बअसह بعث सुम्मा बअसह ثم بعث अब मैं करता हूँ فأماته الله 100 عام ثم بعثه فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت كم لبثت قال كم لبثت قال كم لبثت अब वक़फ़ करना قال كم لبثت قال كم كم لبثت لبثت قال كم لبثت قال كم لبثت قال لبثت قال لبثت قال لبثت قال لبثت قال لبثت قال لبثت يوما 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 أو بعض يوم أو بعد يوم أو بعض ضاد أو بعض يوم أو بعد يوم अब वक़फ़ करेंगे يوم يوم قال لبثت يوما أو بعض يوم قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت قال بل لبثت 3 बार قال بل لبثت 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 100 عام 100 عام 100 عام 100 عام 3 बार 100 عام 100 عام अब जो है ना 100 ये जो अलिफ है ये साइलेंट है और हमजा को आइन ना समझे 100 عام 100 عام فانظر فانظر إلى طعامك إلى طعامك فانظر إلى طعامك فانظر إلى إلى طعامك وشرابك وشرابك لم يتسنه لم يتسنه 3 बार لم يتسنه لم يتسنه لم يتسنه قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر وانظر إلى حمارك إلى حمارك حماري راهي حماري ري وانظر إلى حمارك وانظر إلى إلى حمارك إلى حمارك حماري زير حمارك حمارك ولنجعلك ولنجعلك آية للناس آية آية للناس
للناس آية للناس وانظر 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 إلى العظام وانظر إلى العظام وانظر إلى العظام وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها ثم لحما لحما ثم نكسوها لحما نكسوها لحما ثم نكسوها لحما وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير أن الله على كل شيء قدير أن الله على كل شيء قدير فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير